المراة يتقطع لها الراس ديالها في واحد الدار في الغابة في وريكه، نواحي مراكش، وراجلها في وريستي. إلى سنة في 94 غادي راجلها يمشي للسوق، من يولي من السوق مع 5 د العشية تلقى المراة محيد لها راسها، ما كاينش، كاينه هي الجثة. كيفاش وعلاش وبحالاش؟ نسلموا عليكم بعدا. السلام عليكم الشعب المغربي اللي خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن، من طنجه حتى الكويره، باز الوالدين، باز على الوالدين، الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين. خوتي خواتاتي العزاز المغاربة، في ساعة الجريمة فكر، وفي ساعة الغضب فكر وخرج. بات كلب وصبح راجل، حسن من ديما تبات كلب. والخوف من بعد رجله، واللي خاف نجا. نبداو على بركة الله، عطينا ودنيكم وتصنت اخوتي. هاد الفوريستي كان مجوج واحد المراة عاقرة، طلقها، وكان خدام معاه واحد الراجل كبر منه في السن، المهم بقاتو شي عامين وخرج la retraite. هو اللي كان معاه ال service ديك الغابة في فوريستي. هذا واحد، هذا قال له جوج لي بنتك، وجوج له بنته، بنته صغيرة على داك الفوريستي. هادي خوتي فوريكا، اقليم داخله الحضارة، village فوريكا، وكاين الغابة، وكاين داك الحارس فوريستي، وكاين واحد القوات مساعدة مع واحد هو وياه ال service. وداك فوريستي قبيح قاصح في ال service ديالو، ما نقولوش قبيح، اللي تيخدم ال service ونيشان تبارك الله عليه. المهم قد تتسرق العواد، تيقبطك، تيمينطك، تيقدمك للولاية، والولاية تقدمك بقاو تتكمي وسط الغابة، ولا كطيب شي طاجين ولا شي حوت ولا كذا، تيقبطك مخالفة. قاك تتسرق العواد، الحبس. المهم قاك تتصيد تما حلوف ولا القنيه ولا كذا ولا الحجل، procès. المهم قاك مدوز الحشيش، مدوز الكيف، procès. المهم قاصح. انا بغى يمشي، ثلاث عندهم السوق، ثلاث السوق. قال المراة سميت نجيب لك، قلت سميت تجيب لي، سميت تجيب لي، سميت تجيب لي. 5 الصباح خصهم يمشيو للسوق الثلاث. مشاو هو هذيك قوة المساعدة صاحبو، مشاو. راكم عارفين تغداو، فطروا في السوق، تغداو في السوق، في العشية روحوا حتى 5 عاد روحوا. من دخل هذاك الموظف لدارو، هذاك فيليستي، تلقى ويلي المراة مقطوع على الراس والدم. غوت لصاحبو القوات المساعدة، قال له مشينا نويك للسوق، انا جيت لقيت مرتي مقتوله. وهادي مشى للبوليس اقليم هذاك الجدرميه، الجدرميه هو داخله حتى البوليس. مشى للجدرميه قال لهم ودي راه مشيت للسوق، مولف نمشي للسوق الثلاثة، كنجيب المراة اللي خاصها السيمانة هادي. قالوا انت هما؟ قالوا انا هو القوات المساعدة اللي معايا ال service. موت القوات المساعدة. قالوا لي مشينا للسوق مع 5، ولينا حتى 5 د العشية من الفجر. هي هذيك اخوتي خواتاتي العزاز. الجدرميه ديك في 94 غوتو ديال الرباط، ديك الساعة مازال ما خرجت لاديين. مرا مقتوله، هذا مشى، جاو تيبحثوا، سولوا القوات المساعدة، قالوا له اللي مشيتو للسوق؟ قال له ايه هادي. قال له شكون مول الحانوت هنا اللي كيديبانيو؟ قال له راه هو. قال له مول الحانوت هاد المراة ما جاتش عندك اليوم؟ قال له لا. قال له ودي تيقرب السوق السبت والحد، قال له هي كتجي عندي تيديبانيو صحاب الدوار. قال له هاد النهار هذا ما خرجاتش في الصباح ولا كذا، من بعيد شوية، واخا هي بوحديتها في ديك الغابة، كاينين الناس خدامين تما وصحاب الجناب ديال الدوار. غوتو لواحد جيرانها تشوفوها، جابوا الكلاب سان بوليس من الدرجة الاولى. في ديك الوقت. دخلوا شام بوليس للدار، الكلب بقى كيشم تيشم تيشم تما. المراة الكبد، الدم مكبد، المراة بردات. اذا المراة مقتوله في الصباح، ياك ما هاد الراجل باش خرج جاو دخلوا من موراه، باش راجلها مشى للسوق. من دوروا الكلب تما. المهم قبل ما يدوروا الكلب قالوا له مع من عندك المخالفات التالية اللي عطيتي للناس؟ قال لهم ودي عطيت لفلان مخالفه، عطيت لفلان مخالفه، لقيتو تما تيسرق العواد هو ومو. هذا مشاو بحثوا مع دوك الناس، فين كنتي ديك الليله، كنت خدام مع من، كدا. شهدوا له البروفات ديال الدوار كامل دوك اللي عطيهم المخالفه. جابوا chien police، دوروه في الدار مزيان، شم الريحه. جابوا صحاب الضو village صغير، جابوا دوك صحاب الدوار ستفوهم، طلقوا الكلب تيشم، تدخل بيناتهم بين الناس، ما شم في حتى واحد. كيفاش وعلاش؟ جابوا ال forestier هو والقوات المساعده، حطوهم، دخل بيناتهم الكلب بقى كينبع على ال forestier. قال لهم لا، راه حيت دوك الناس لابسين الفوقيات والجلالب ما كانوا العربية وبالغيس وكدا، شافني انا نقي هادي، بقى تينبع لي. قالوا مالو منبع على القوات المساعده. المهم قالوا له ما تخلعش، قالوا له انت مول الدار، ما ربنا داك الصباح فقتي باش تمشي للخدمه، دخلتي الكوزينه، غسلتي الكيسان، غسلتي يدك، مسحتي بالشيفون هادي، فهمتيني؟ حيت قالوا ما تخاف. من جاو داروا البصمات تلقاو غير البصمات ديال راجلها، تلقاو شي بصمات ديال شي واحد. ديك الساعة ما كانتش راضيين في 94. يجيو يقلبوا البصمات تلقاو غير البصمات ديال راجل، تقول هذا راجلها، ما ربنا من طبيعة الحال يكون، ما تلقاوش ديال شي شخص اخر. قالوا له واخا سيدي. قالوا لواحد الراجل حيد الحوايج انت، درقوا الكلب، داروا له bande، لبسوا له الحوايج ديال واحد الراجل بوعزه ديال الدوار، عاوتاني خلطوه مع القوات المساعدة وما هكذا، وخلطوه مع اصحاب الدوار كامل. جابوا كاع الرجال ديال الدوار والدراري ديال الدوار، ما جا عنده عاوتاني ايه هو كينبح. قالوا له انت هو جا عندك انت تتنبح. تعاود صحاب الدوار هذوك تقول لهم ودي غوتوا الفقيه، كيفاش هاد السيد معاكم منين جابوه ال service هنايا؟ قالوا لهم ودي راه قاصح في قبيح مع صحاب الدوار، يا في ال service يا ماشي في ال service. قام مع صحاب الدوار، قام مع صحاب هاد ال village اللي قال تيهزي حويد تيقيد له مخالفه، هي دايز اش تدخل هنايا كتشعل العافيه، فهمتيني؟ قاصح مع داك صحاب ال village، قالوا لهم راه قبيح. واحد جارتها تيجيو عند ديك المرأة تلقاوها تيتشمشوا العيالات هادو. كيفاش؟ قالوا لهم ودي قوة المساعد، قالوا كيفاش هو ومرتو؟ قالوا ودي راه كيضربها مرة مرة كيتخاصموا. علاش؟ قالوا كتبغي تمشي لدارهم، مع هي البنت بنت دارهم وهي ساكنة في مراكش حدا وريكة، ساكنة حدا في مراكش، البنت صغيرة وبنت دارهم ومولفة دارهم، ما عندها لا ولاد لا والو، وتتقنط من تتبغي ديما من يكون هو ال service في الغابة كتبغي تمشي جوج خطرات في السيمانة لدارهم. هو تيقول لها بزاف سيري من المناسبة هادي، هي قليوله وهو شوية طويل عليها وبلا عندي تيضربها ديما، مزرق لها عينيها ديما غضبانه، تيمشي يجيبها. قالوا له ودي، قالوا له راه الناس ساهتم كلهم ضدك، كيفاش وعلاش؟ تقول صحاب الدوار هي الدراوش، تقول لك ما عمرها وقعت شي جريمة بحال هكا في الدوار من الاصل. قالوا ما نعرف ما نعرف. قالوا له اجي ديك الليلة سميتك كنتي لابس وشحال عندك من لبسه؟ قال لهم عندي ودي عندي تعطوني جوج لبسات ديال ال service ديال الشتاء وجوج ديال الصيف، عندي اللبسات ديال المناسبات. سولوا صحاب الدوار، قالوا له: ودي هذا السيد واش يخرج اكثر بالكسوة ديال ال service ولا ديال المناسبات؟ قالوا له: ودي راه بغى يخرج بديال ال service، يضرب جاكيطه civil من الفوق باش يبان عليهم في السوق، تعطيوه فابور وكذا، ولا الله اعلم. قالوا له: عطينا البطايون ديال الحوايج اللي عطاتك القشله ديالك. جاب لهم ال brodequins treillis، جاب لهم السروال زي ديال الصيف كذا. قالوا له: القميجه الكاكيه ما رونداهاش. قالوا: ما عرفات فين مشات، وقعت تلفات المراه. راكم عارفين ال service، راه ضرب شي 16 عام في ال service يعني. قالوا له: قلنا فين مشات، واش هي اللي التلفاز؟ ما بغاش يقول. قالوا له: واخا. قالوا له: فين الصبابط اللي كتلبس؟ قال لهم: هادو وهادو والاخرين. طلع واحد البوليسي واحد السطيحه، تيشوف واحد الصبابط مغسولين كيتشمشوا، قبط داك الصباط، قال له: هذا وين مشيتي بها للسوق؟ قال له: لا. قال له: مشيت بها للسوق؟ قال له: هذا مسحو. كيشوف، قال له: هو مازال فيه واحد النقطة الدم. قال له: فافاه. قال له: ما عمرني لبستو. قال له: هو ما فيهش نقطة الدم، مسحو، ولكن الدم تيبقى واحد شوية، ديتيه البصمات وكذا، ترميو عليه واحد البودر، كيبان هذاك الدم، ما تيتحيدش الدم الدراري. قالوا: فين درتي القميجه؟ قالوا له: هي قلنا كلشي ضدك. قال لهم هدا، قال لهم: كنت مجوج واحد المرأة عاقرة، طلقتها، تزوجت هاد السيدة على سنة رسول الله، كان باها خدام معايا وقريب يخرج لي الدريت، قلت له: جوجني بنتك، عطاني البنت مازال صغيرة مني، بن معمرة هي دارهم وساكنة في المدينة في مراكش. من جبتها معايا في ال service في الغابة، كل خطرة كتقولي نمشي لدارنا مع واحد مول الكاميو، داك مول الكاميو كي ديما كيسرق البلايص في ديك الوقيته ديال الثلاثة بالعشية. قال لهم، قالت لي راه، قال لهم الصباح قلت لها نمشي للسوق، سميت نجيب لك، سميت نجيب لك، قالت له: ودي راه نمشي، ها سميت تجيب لي، سميت تجيب لي، تمشي للسوق، انا نمشي للدار حتى الغد ديالو نجي. قالت: ديما الدار، ديما كذا، ديما الدار، ديما المشاكل. قلت لهم: ما نقول لك الدار، المشاكل هادي. قال: سكتي دابا قدام الناس. قجه بلا شعور طاحت. اخوتي، ساعة الغضب فكروا. من طاحت قبط، حيد لها الراس، هذيك القميجه اللي لابس حيدها ودارها في الراس، ومشى غسل الصباط دارو الفوق، فهمتيني؟ قال: انا نمشي للسوق نقول لهم راه. هز داك الراس وداه، ما فيهاش ولا دفنتيه، الكلاب ما يشموش، دفنو تحت الارض ودار عليه تراب غرق له. عاد مشى عند قوة المساعدة صاحبو وقال له: نمشيو للسوق، فهمتيني؟ قال له: قلت له ما تمشيش مع داك مول الكاميو، فهمتيني؟ قالت له: راه كيدي الناس كاملين وكذا. قال له: هادشي اللي وقع. هو وصل مول الكاميو، قال له: واش بينك؟ قال له: انا كنهبط الناس كاملين اللي لقيتو في ال auto-stop، تيلقى راحتو معايا، عنده ما عندوش، شحال ما عنده كنوصلو. ديك المرة ما شفتها منها الخير، قبطو عطاوه المؤبد. المؤبد ساعة الغضب فكر ولا خرج باش تقتل وليا ولونيس ديالك، راه عيب وعار، عيب وعار. وديوها عبرة لا للفرجة والخوف من بعد رجلة واللي خاف نجا. التحية لبائشي حميد، التحية للشعب المغربي.